Alors bonjour, في même thématique ديال les tests. Donc هنايا نشوفوا d'autres types de tests. Donc هنايا le test اللي غنشوفوا هاد le type c'est glisser, déposer sur une image. Après ندير ajouter. Voilà, donc le nom de la question comme toujours, le texte de la question. Alors, accepte les questions vite fait pour gagner plus de temps. Donc, le nom de la question, on la question. Par la suite, la note, la note de la question. Après, dans l'aperçu, on a importé l'image. Ça veut dire, pour le type de les questions ou bien les tests, qu'est-ce qu'on a une image ou qu'on placer des étiquettes sur l'image. Par exemple, on a des éléments de l'image, on a nommer chaque élément. Qu'on dit le type de les questions ou bien les tests. Donc, pour apporter l'image, on dit choisir un fichier, choisir. Voilà, هنا كنمشي parcourir فين عندي l'image, tout simplement كنختار l'image, ouvrir et après كندير déposer ce fichier. Donc هاد l'étape درتها déjà, donc voilà l'image. Donc انا le travail اللي غادي ندير غادي نسمي chaque forme من هادو. Après كنمشي لهاد deuxième هاد le menu suivant, éléments à glisser déposer. Donc هنا غنكوشي هاد l'option. Mélanger les éléments déplaçables. Par la suite, غنمشي l'élément à glisser déposer 1. هنا automatiquement كنلقى image. أنا pour le moment غادي glisser texte. Donc خاصني نختار texte. Par la suite كنجي للتكست كنكتب le texte الأول. هنا كنكتب des textes au hasard. Ça veut dire je suis pas censé أنا نكتب le même ordre كيف ما حطاهم هنا في l'image عندي. كنكتب المهم خاصني نكتب كاع les choix اللي كاينين. Donc par la suite l'élément à glisser déposer de la même façon كنختار texte à glisser. Après هنا le texte كنكتب deuxième type, deuxième étiquette. La même chose, élément à glisser déposer 3. Voilà, donc 3 عندنا فيها carré. Quatrième, toujours كنبدل هاد l'option كنهبط le texte à glisser déposer. Et فيها cercle. Et la dernière, élément à glisser déposer 5. Type toujours texte. Et après كنمشيو نكتبو le texte ديالنا اللي غادي يكون losange. Et voilà. Donc bien sûr si vous avez encore des éléments à glisser هنايا عندكم 6 هو le nombre maximum. اللي بغيت نزيدو d'autres éléments supplémentaires ديما كيعطينا la main باش نزيدو 3 à chaque fois نزيدو 3 éléments glissés déposés. Donc voilà. Donc نمشيو دابا نسدو هاد la zone. Donc هادو هما les étapes اللي كنديرو في هاد le menu éléments à glisser et déposer. Donc نمشيو le menu الثاني zone de glisse. Donc la zone de glisse الأولى هي rectangle. zone de glisse الثانية هي cylindre. zone هنا كنختار هادو اللي عندي في الترتيب اللي معطيت ديجا هما اللي كنختار. دونك توجور هادشي ما خاضع لحتى الترتيب باقي انا ما غاديش نرتب. هنا كنختارهم او هازار. ليسونسيال ان يكونوا كاع لي زيتيكات طالعين عندي هنايا. بيتيتر هاد الترتيب من هنا عطاني الترتيب اللي كتبت انا في هذاك لو موني اللي قبل. هاد لو موني ديال اليمون ا غليسي ديبوزي عطاني هاد الترتيب. maintenant غادي نمشيو نرتبوهم كنرجعوا لا فوتو ديالنا ونرتبوهم عندنا في لا فوتو. دونك لو زونج هو هذا, سيركل هي هذه, carré je pense pas qu'un carré qu'un triangle. D'accord, donc غادي نموديفي هذا cylindre, rectangle. donc غادي نرجع لهنا بلاصه كاري غندير triangle. voilà, donc triangle غادي نلقى. Donc باش نشوف لا موديفيكاسيون كندير غير ريفريشير ا شاك فوا باش نشوف لي زيليمون اللي كنبدل.
ونشوف الريزولتا كي غادي يتبان عندي. كندير رافريشير لا باج كوم سا كيعاود ياكtualiser ليا ليماج و لي زيليمون اللي فيها. فوالا دونك كاري ها هو بدلها لينا تريونغل. دونك انا دابا رتبتهم هنايا. غادي نرجع نشوف اشنو عطاني في دوك لي زون اللي كانوا فيد. فوالا هنا هادو دي ميزور هو كياخد دي ميزور كل حاجه كيحطها في بلاصتها. كيشوف لي ديمونسيون ديال ليماج كيحطهم لينا بهاد لي ميزور. دونك صافي هادو هما لي زيليمون اللي خصني نبدل. اي ابري كندير enregistrer les modifications ولا كندير غير enregistrer. الا درت enregistrer les modifications et continuer غنبقى في ميم باج اللي داخله ليها انا دابا. مي غندير enregistrer غيرجعني لا باج في كندير لا كرياسيون ديال لي كيسيون ديالي. ابري غنبريفيزواليزيو لا كيسيون نشوفوا كيفاش غادي تكون الريزولتا. دونك فوالا دونك فوالا هنا كنبدا نهز شاك اليمون كنحطو دوفون. انا غندير هادشي او هازار باش نشوف لا كوريكسيون ديالي. فوالا دونك ابري كندير enregistrer. سينو ابري ليليف ابري ما كيدير enregistrer كيدير remplir لي ريبونس كوريكت كوم سا يشوف لا ريبونس ديال هاد لا كيسيون. دونك نتسناو لو طون ديال شارجمون ديال لا فوتو. فوالا دونك ها هما حط ليا شاك اليمون قدامو لو نون ديالو. دونك نمشيو لا كيسيون. الوغ نمشيو اكزامبل اخر ديال هاد لي تيست. هاد المره غنخدمو بغليسي ديبوزي سور ان تكست. هو لو ميم برينسيپ سوف كو ليكزامبل اللي شفنا توت الوغ كنغليسيو دي زيتيكات سور فوتو. هنايا غنغليسيو لي زيتيكات في التكست. غيكون عندنا التكست يكونوا فيه دي ترو وحنا غنغليسيو فيه لي بون ريبونس. دونك ديجا هنا كنت كاتبه واحد لا فراز دونك غنكوريها سولمون. هنا غنكتب question 2. Bien sûr, on a le texte de la question. Vous pouvez écrire compléter ou la complète le texte suivant, par exemple. Bien sûr, on met en gras, italique. Donc, le texte, bien sûr, on donne la mise en forme dialogue. Moyen. Voilà. Donc, هنايا غادي نبدا نهز لي زيليمون اللي بغيت انني هما نخلي ليليف يقلب عليهم. باغ اكزومبل غنهز استوار. فوالا هنا ماشي مشكل نخليش ليسباس هو ديجا اوتوماتيكمون مي غيتجينيرا ليكزارسيس غادي يلقى ليسباس ديال دو شاك مو. دونك ريبونس الاولى غادي تكون استوار. غادي ناخد لو مو الثاني هو لولو ولا غناخد سولمون لو مو لو كوبي. فوالا غادي ناخد encore le mot chaperon rouge couper coller et غادي ناخد aussi le dernier mot couper et coller. دونك هادو هما لي ريبونس ديالي اللي خص ليليف يقلب ليا شاك اليمون حتى في ريبونس ديالها. دونك اوتوماتيكمون هو غيميلونجيهم ليا فيكو انا كوشيت هاد لوبسيون. دونك غادي مي غيتحطوا ليليف هاد لي زيتيكات غيحطوهم لي ما مرتبينش. دونك هو خصو سولون الكونتكست ديال لا فراز ولا ليستوار خصو يلقى ليا لي ريبونس. دونك انا ليسونسيال اللي غادي ندير هي شاك ريبونس خاصني نحدد ليه لا بلاص ديالو. دونك باش غادي نحددها غنديروا هاد لي كروشي 1 كروشي 2 وغندير ريبونس 1
وغنسد هاد لي كروشي. دونك هاد لا بلاص غيكون فيها لا ريبونس 1. دونك باش عبرت عليها بهاد لي كروشي. دونك هاد لي كروشي غادي يخلي ليا واحد لومبلاسمون باش نكتب انايا لا ريبونس 1 اللي هي histoire. دونك لا ميم شوز ici غنعاود لي ميم كروشي مي غندير هنا غيكون عندي ريبونس 2. Ici, réponse 3. Et à la fin, réponse 4. Voilà. Donc, la signification de les deux crochets plus le chiffre 1, ça veut dire la réponse l'excepte 1. Choix 2. Donc, automatiquement, on fait la réponse 2. Nars l'élève يكتب ليا la réponse 2 باش تحسب ليه la question صحيحة. هاد لا بلاتفورم كتخلي ليا دي زومبلاسمون فيد باش نكتب هاد لي ريبونس وهاد لي شوا اللي كتبت انايا هنايا. دونك دون 1 غادي نورمالمون خاصو يكتب ليا histoire. دون 2 خاصو يكتب ليا لوب. و دون 3 خاصو يكتب ليا شابرون روج. اي دون 4 خاصو يكتب ليا فالي. دونك بهاد الطريقه كنعبر عليها اترافير هاد لي كروشي. دونك كروشي دوبل كروشي 1 هنا غتكون لا ريبونس 1. دوبل كروشي 2 هنا غتكون لا ريبونس 2. هنا لا ريبونس 3. هنا لا ريبونس 4. دونك غنشوفوا هادشي مي غنونجستري ونشوفوا qu'est-ce qu'il ça va donner. Donc on a 2 points. Après donc عندي من هذا ما عندي ما نبدل. Donc bien sûr il كان عندي texte كبير وفيه plusieurs éléments à chercher ولا التلميذ خصو يجاوب عليهم. Donc bien sûr هنا عندي كنكمل هادو وكنزيد à chaque fois كنزيد 3 choix supplémentaires. Donc كندير enregistrer. Alors, on chauffe la question bien là. Donc, question 2. Voilà. Donc, هنا فين درت لي كروشي ها هو خلى لي دي زومبلاسمون فين نديبلاسي شاك étiquette في بلاصتها. Donc, par exemple ici, ici, ici. Voilà, enregistrer. Et remplir les réponses correctes. Donc voilà. Voilà. Histoire, le loup, chaperon rouge et balai. Donc هذه هي le petit texte avec les étiquettes ديالنا. Donc نرجع غير نعاود نشرح des éléments فيها. دونك رد البال لي هاد لي كروشي شاك ريبونس على حسب لي ريبونس لي طابيت اون با خاصني نكون حاطه الرقم ديالو في بلاصتها. سا فو دير الا كنت حاطه باغ اكزومبل 2 هنايا راه اوتوماتيكمون غتبان عندي لا ريبونس اللي كاتبه في 2 هذه اللي غيعتبرها صحيحه. دونك نمشي بهذا الترتيب اللي كتبت هنايا هو اللي غادي يخلي ليهم هنايا في هاد اونطر هاد لي كروشي. دونك رد البال غير هاد لي كروشي ضروري مكتوبهم باش يخلي ليا لومبلاسمون في غنقدر نديبلاسي هذيك ليتيكات اللي فيها هذاك التكست. دونك فوالا هادو هما لي زانفورماسيون كونسيرنون هاد لو تيب ديال لي تيست. De la même façon, on va ajouter un nouveau type des tests. Donc, on va sélectionner les mots manquants. Donc, ça veut dire qu'on a une liste déroulante. On va choisir le mot correct ou on va comme ça, on va l'exercice.
Alors, de la même façon que nous submit la question, on est dans la question 3. Par la suite, on va le même texte. Et encore, on va modifier les crochets. Donc, on va dire 1. On va dire 2. On va dire 3. C'est bon. Là, la note sur 2 points. Les réponses les réponses ديالي donc في l'emplacement الاولى في عندي هنايا contre le هنا غيكون normalement le moment compte تما c'est l'eau. La deuxième phrase, manger chaperon rouge. Troisième phrase, balai. Voilà. Donc, automatiquement, l'élève, باش يكون عنده la réponse ديال l'histoire ولا هاد le texte اللي كتبت صحيح كامل، خاصو في هنايا في le mot هنا حدا le خاصو يختار ليا ما بين فيه هذيك la liste déroulante le mot l'eau. La même chose في le deuxième مي غيلقى la liste déroulante هنايا حدا بلاصه 2 خاصو يختار ليا chaperon rouge ولا dernière خاصو يختار ليا بالي. دونك غادي نشوفوا الريزولطا شنو تعطينا. enregistré. غادي نمشيو نبريفيزياليزيو لو تيست ديالنا. فوالا دونك اوتوماتيكمون كيتعطينا دي ليست ديرولونت هكذا كنختاروا لو مو كوريكت. دونك هنايا كان عليا نكوشي ميلونجي كوم سا ميلونجيهم. غادي نرجع لو تيكست ديالي غنكليكي على ميلونجي ابري غادي ندير enregistrer كوم سا يميلونجي ليا لي ريبونس باش التلميذ ما يلقاش الترتيب صحيح، يحاول هو ما امكن يقلب ليا على لا ريبونس. خصني ندير بريفيزواليزي toujours بهاد l'option. donc voilà هو هنايا ميلونجام. دونك ليليف اوتوماتيكمون باش يحصل على اللي خصو يختار ليا له هنايا يختار شابون روج وهنا يختار لينا بالي. انا غندير ايرور وغنشوف لا ريبونس لا كوريكسيون هذا. دونك رومبلير هنا غندير لو وغادي ندير رومبلير لي ريبونس كوريكت. دونك فوالا ها هما لي ريبونس كوريكت. دونك باش نديرو هاد العمليه في هاد لي دو تيب سوا تكست glisser déposer texte ou bien mot manquant, sélectionner le mot manquant d'après هذيك la liste déroulante. tout simplement نعقلها غير على هاد les crochets. donc les crochets نحط فيهم la réponse اللي انا كتبت هنا en bas. par exemple كتبت dans choix 1 l'eau automatiquement غادي نكتب لو هنايا بلوتو غنكتب 1 هنايا باش تعطيني لا ريبونس هي اللي خاص ليليف يقلب ليا على لو هنايا. alors je pense donc on passe نرجعوا لو تيست ديالنا ونرجعوا لا باج داكوي ديالنا. نرجعوا للكيسيون ديالنا ونديرو بريفيزواليزي لو تيست. فوالا دونك هنا غيطلعوا ليا كاع لي كيسيون اللي كتبت. دونك ها هي لا كيسيون 1 ليليف عليه الا شاك فوا يحط لا ريبونس بلاصتها. لا ميم شوز ايسي يحط ليا لي مو chaque mot dans sa place et à la fin يختار ليا ما بين هاد la liste la bonne réponse. après il termine le test et après غتعطى هذا ديال le résultat ديالو.